السلام عليكم، مرحبا بالدكتور مراد أبركان. هنا في مقر إمليبي. شكرا سي فهد، شكرا جزيلا. شرف لي نكون معكم في قناه املي بن تيبي. شكرا لك وشكرا سي نبيل، الله يحفظك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السادة المتتبعين. اليوم نستضيف الدكتور مراد أبركان. دكتور، مرحبا بك في مقر إمليبي. شكرا جزيلا سي فهد، وشرف لي نكون معكم في القناه. مقر زوين تبارك الله في دوسلدورف. تحيه لكم والله يجيب النجاح. دكتور أبركان، بحكم أنك اشتغلت في المغرب واشتغلت في ألمانيا، أعطينا شي نبذة على الحياة ديالك العملية. نعم، انا سميتي مراد ابركان، 33 سنه. تخرجت من كليه الطب والصيدله في وجده في المغرب. خدمت طبيب عام في بني نصار سنتين، وجيت لالمانيا. في المانيا خدمت سنتين ونصف ديال الطب النفسي. نقدر نكمل فيها سنتين اخرى ونصف باش تاخذ يعني تخصص ديال الطب النفسي. وحاليا عاد كملت الاجراءات ديال المعادله، خديت المعادله التامه ديالي هنايا. ومن حاليا راني في واحد الفتره كنفكر شنو نكمل بالضبط ان شاء الله. دكتور أبركان، كما كيعرف الجميع، الاندماج في ألمانيا ليس بالشيء الهين. عندك شي نصائح للشباب كيفاش يندمجوا في ألمانيا، في المجتمع الألماني بشكل صحيح؟ آه، سؤال في الصميم السي فهد، وحتى هذا السؤال داخل في التخصص ديالك يعني كمتخصص في السوسيولوجي. الاندماج هو واحد كلمه يعني عندها واحد سبيكتروم كبير بزاف. الاندماج كيبدا باللغه، كيبدا باللغه اولا اللي كيقدر الواحد يبدا يتعلمها في المغرب. كيبدا اولا حتى بالانفتاح على الاخر، الواحد ما يكونش دائما منغلق على الثقافه ديالو الاخر. كيبدا بالتعرف على الجيران ديالك، كيبدا انه تدخل في تواصل مع المغاربه، مع الجمعيه ديال المغاربه. الاندماج ايضا كيبدا انك كتقبل الاخر. سيرتو الواحد ملي كيكون مهاجر كيجي واحد البلاد جديده، خص منه تجي المبادره انه يتقرب من الاخر، انه يهضر معه، انه يحاول يساعد، يندمج في الجمعيات، يدخل يمشي لي زاكتيفيتي، يمشي لي زيفينمون. والخدمه اللي كدير املي بن تيفي، املي بن تيفي ولا املي بن كجمعيه داخله في هذا الشيء، يعني كتخلي الاندماج اسهل، وكتجمع المغاربه، كدير لي زاكتيفيتي، كتعلم اللغه. دونك هذا الشيء تمام. كامل كيساعد على الاندماج. تمام. آم، بالنسبة أنك جيت من المغرب باش تشتغل في ألمانيا، يعني مريت من واحد الطريق، يمكن تشرح للشباب شنو هي الشروط المطلوبة باش طبيب يقدم لألمانيا من أجل الشغل؟ سؤال في الصميم. بالنسبه للمعادله ديال الطب ديال المغرب في المانيا، هو واحد الطريق شويه طويل. المهم باختصار يعني كيبدا الواحد كيبدا باللغه في المغرب. اولا خص حتى المستوى على الاقل ديال بيت صفا يوصل له في المغرب. وكاين واحد المجموعه من الاوراق اللي الواحد كيدفعهم لالمانيا. المانيا مقسمه ل 16 جهه، 16 ديال الهيئات ديال الاطباء. وكل هيئه ديال الاطباء كتطلب واحد العدد ديال الاوراق. يعني خص الواحد مثلا يختار الجهه اللي غادي يدفع لها اوراقه، وغادي يشوف شنو مطلوبه. وهذه والاوراق، هذوك الاوراق كاملين كيتخادوا من مثلا من الكليه ديال الطب والوزاره، ومن بعد كيدوز واحد ليغاليزاسيون والترجمه وكيصيفط لهم. وهنايا كتكون المرحله الاولى. ومن بعد بهم فاش كيجي واحد الجواب كيقدر ياخذ الفيزا. ومره ملي كيجي هنايا كيقدر يبدا بشي ستاج ولا يدير سي انس ميديسين، واحد فاش باغ بريفون كينجح فيه كيعطيو له واحد الترخيص مؤقت ديال العمل فيه سنتين ونصف. ومورا في ديك الفتره خصو يدوز واحد الامتحان سميتو كيتنس بريفون ولا ابروباسيون باش ياخذ ابروباسيون، هي اللي كملتها انايا هذا العام. وفي ديك المرحله ديال سنتين يقدر يشتغل في اي تخصص. يعني هو واخا كيكون طبيب عام في المغرب، هنايا كتحل لك الباب انك تخدم في اي تخصص. تقدر طب النفسي ولا الجراحه ولا اي تخصص تقدر تخدم فيه. وهكا كتبدا. يعني الصراحه الباب الاول هو اللغه. ومراه ملي كيجي الواحد هنايا خصو شويه تجربه وشويه هذه، يعني خصها الصبر. واحد الطريق اصلا الطب دائما فيه سنوات. في المغرب عندك 7 سنين وموراها التخصص، حتى هنايا عاوتاني خصك المعادله يعني وهذه. سنوات طويلة ديال الدراسة والشقاء. يعني خصو واحد النفس طويل. والواحد اللي كيبغي الدومين يعني معليش يستاهل. كتربح بزاف د الحوايج. كتربح في المغرب راك عارف ملي كتعاون شي مراه هكا كبيره في السن، الله كتدعي معاك، وكت عندها واحد القيمه في المجتمع ملي كتعاون الناس. المهم كتشوف شي واحد اللي كيعاني وكتكون السبب فاش انه كتنقص عليه ديك المعاناه. حتى يعني واخا زعما الواحد كيتخلص على الخدمه من بعد، ولكن حتى داك عمل إنساني يعني. داك كترتاح نفسيا انك كنت سبب انه كتنقص المعاناه على واحد الشخص. وحتى هذا مهم جدا. صحيح. كيخلي واخا كيكونوا عدد السنوات ديال الشقاء والخدمه واللغه وهذه، ولكن في اخر المطاف كتقول واحد. تستاهل تستاهل صحيح. تستاهل. نعم. أم، وباش نختموا هذا الحديث الشيق معك دكتور، إمليبن حققت واحد النجاح كبير، لا في ألمانيا ولا في المغرب.
تقدر تعطينا واحد الكلمة على في حق إملي؟ صراحه املي بنتي في انا كنتبعها منذ سنوات، كنعرف السنابيل شخصيا، كنتلاقاو مره. واحد التطور كبير اللي وقع. اولا انطلاقا كنت كنعرفو من ملي كانت لاباج فيسبوك، ومن تطورات ولات جمعيه، قناه في اليوتيوب، ولات مدارس ديال اللغه. كما قلت لك يعني كان واحد الخدمه كبيره كدار في الاندماج، كان واحد نقولوا جسر، سيرتو الناس اللي كيبداو مثلا في المانيا. داك الشوك الاول مع الثقافه الالمانيه، خاصك اللغه، خاصك الواحد الطريق الاولى في المانيا. انه مهم كيخدم. كاين واحد الجهه القناه في اليوتيوب انه كيعرف بالكفاءات المغربيه، كيعرف الشخصيات المغربيه، الاحداث اللي كتوقع، انه كيدير لهم تغطيات. حتى انا كنتبع، حتى انا واخا في المانيا، ولكن شي مرات كنبغي شنو عارف شنو واقع في الكوميونيتي ديالنا، كندخل القناه كنتفرج. وكاع هذا الشيء يعني خصو واحد العمل، خصو واحد المجهود، خصو واحد التضحيات. حتى هو عنده الحياه ديالو، عنده العائله، ولكن واخا هكاك عنده واحد الغيره، واحد الاهتمام بالجاليه، باغي كيطور من الثقافه المغربيه، كيدير واحد نقولوا كسفير للمغرب في المانيا. دونك كيقدم، كيشرف المغرب في المانيا، وكيعاون المغاربه اللي بغاو يجيو لالمانيا، وكيعاون في الاندماج. دونك الله يوفقه والله يجيب التيسير، وان شاء الله خير ان شاء الله. دكتور بركان، شكرا لك على قبول الدعوة. كان الحديث معك شيق جدا، وكنتمنى لك كنتمنى لك في المسيرة ديالك تكون موفقة، وإلى لقاء قريب إن شاء الله. شكرا جزيلا استفاد، والله يحفظكم.